الوغ دابا غادي نتعرفوا على كيفاش يمكن لينا نحيدوا هاد لا غاسين كاري الا كانت في لو دينوميناتور، الا كانت في المقام ديال شي عدد، حيت ممكن يكون عندنا عدد فيه بسط ومقام، فيه ان نيميراتور et un dénominateur، و لو دينوميناتور فيه لا غاسين كاري. دونك ماشي في صالحنا ان هذيك لا غاسين كاري تبقى في لو دينوميناتور. علاش؟ حيت من بعد غادي نديرو لي زوبيراسيون sur les nombres réels avec racine carrée. Et donc ملي نبغيو مثلا نديرو une somme يكون فيها des nombres sous forme a sur b mais avec un dénominateur فيه la racine carrée. dans ce cas كيخاص يكون عندنا les dénominateurs ما يكونش فيهم la racine carrée. دونك بزاف ديال الحالات، هذه غير حاله وحده ذكرتها، بزاف ديال الحالات كيخاص يكون عندنا هذاك لو نومبر اللي كنخدموا به ما يكونش فيه لا راسين كاري في لو دينوميناتور ديالو. هذا علاش غنتعلموا كيفاش نحيدوا هاد لا راسين كاري الا كانت في اون با c'est-à-dire في لو دينوميناتور. ناخذوا ان اكزامبل الاول سامبل. باغ اكزامبل الا كان عندنا 3 sur racine carrée de 7. donc هذا il est sous forme a sur b avec le nombre b فيه la racine carrée. donc كيفاش نحيدو؟ c'est simple, il suffit de multiplier le numérateur et le dénominateur par ce nombre, par racine carrée de 7 باش تحيد لينا. donc multiplier par racine carrée de 7 en bas et en haut ما غاديش يتبدل العدد. donc égal 3 racine carrée de 7 sur racine carrée de 7 au carré. وحنا كنعرفوا الا كان هنا ان نومبر بوزيتيف هاد ليكسبوزون 2 مع لا راسين كاري كيتمسحوا بجوج كيحيدوا. دونك غادي يبقى لينا 3 راسين كاري دو 7 سور 7 وغنكونوا تخلصنا من هاد لا راسين كاري اللي كانت عندنا في الاول. ان دوزيام اكزامبل باش نفهموا اكثر. alors racine carrée de 2 sur moins racine carrée de 5. alors هنا لو موان اللي كاين هنا يمكن لينا نطلعوه ونحيدوه يكون الفوق حسن، ويبقى لينا هنا ان نومبر غيال ولكن بوزيتيف. دونك موان racine carrée de 2 sur racine carrée de 5. ودابا on va multiplier بحال قبيله on va multiplier par racine carrée de 5 les deux. donc fois racine carrée de 5 fois racine carrée de 5, ça va donner moins racine carrée de 2 fois racine carrée de 5 sur racine carrée de 5 au carré. voilà. دابا هذا نقدروا نحيدوا 2 مع لا راسين كاري حيت سي ان نومبر بوزيتيف هنايا ما عندناش مشكل. نخليو هذا الموان ماشي مشكل. racine carrée de 2 fois racine carrée de 5 شفناها في لي بروبريتي اللي درنا من قبل. نقدروا هادو نضربوهم نديروهم في لا راسين كاري بجوجهم. donc c'est la racine carrée de 2 fois 5 c'est-à-dire racine carrée de 10. 2 fois 5 نديروها في الوسط وهنا يبقى لينا غير 5 وغتكون عندنا في النهايه racine moins racine carrée de 10 sur 5 وغنكونوا تخلصنا من الجذر كنقولوا الجذر مربع اللي كاين في المقام. لا راسين كاري اللي كانت هنا في لو دينوميناتور حيدناها ولا عندنا ان نومبر ما فيهش لا راسين كاري اون با. ماشي مشكل تبقى الفوق سي با غراف، ليسونسيال هو تحيد لينا من التحت. هذا هو الهدف من هاد لي زيكزامبل اللي كنديرو دابا. alors دابا غنمشيو لان اكزامبل كي ان بو نقولوا كي ان بو بلو ديفيسيل ولكن غير شويه يعني ما كاينش شي صعوبه. فكيف كنشوفوا في هذا ليكزامبل عندنا racine carrée de 2 sur racine carrée de 3 plus 1. alors هنا عندنا une somme وفيها la racine carrée. كيفاش غادي نقدروا نبدلوا هذا لو نومبر كامل بحيث يولي عنده في لو دينوميناتور ديالو ما يكونش la racine carrée. donc dans ce cas on utilise ce qu'on appelle le conjugué de ce nombre là.
لو كونجوغي ديالو بالعربيه كنسميوه المرافق. دونك لو كونجوغي ديال هذا هو الا كان عندنا بلس كنخليو لي ميم نومبر غير كنديرو موان، وإلا كان عندنا موان كنخليو لا ميم شوز غير كنديرو في بلاصه بلس. واش كنديرو بهاد لو كونجوغي؟ بحال دابا لو كونجوغي ديال هذا شنو هو راسين كاري دو 3 موان 1. هذا سي لو كونجوغي ديال هذا. دونك كيبقاو عندنا لي ميم نومبر سوف لوبيراسيون كتبدل، الا كانت بلس كتولي موان، كانت موان كتولي بلس. تري بيان. هاش كنديرو به؟ كنضربو هاد لو كونجوغي كنضربوه في لو نيميراتور اي لو دينوميناتور. علاش؟ باش غادي يعاوننا نتخلصوا من هاد لا راسين كاري. دونك فوا entre parenthèses fois bien sûr entre parenthèses. حتى هنا هذا راه entre parenthèses. دونك شنو هو اللي غنضربو فيه؟ هو لو كونجوغي اللي هو راسين كاري دو 3 موان 1. ولكن الا ضربنا هنا نضربو حتى الفوق راسين كاري دو 3 موان 1. ودابا on va faire le calcul ديالنا ونشوفو. دونك هنايا racine carrée de 2 fois racine carrée de 3 غادي نعطي الريزولطا فينال هي racine carrée de 6 حيت نقدروا نضربوا 2 fois 3 et racine carrée de 2 fois 1 هي moins racine carrée de 2. هذا مع هذا c'est une identité remarquable très connue اللي هي sous forme de a plus b facteur de a moins b. علاش؟ هي a plus b fois a moins b. دونك شنو كتعطينا؟ كتعطينا a au carré moins b au carré. شكون هو a هنا؟ هي racine carrée de 3. دونك racine carrée de 3 au carré moins 1 au carré. Voilà le résultat. دابا نكملوا الكالكول ديالنا. هذه غادي تبقى معنا ما نديروا لهاد العمليه. اتونسيون راه ما عندناش حق نقولوا راسين كاري دو 6 موان 2. ما يمكنش لينا 6 و 2 ندخلوهم في راسين وحده، لا، حيت عندنا العمليه اللي كندخلوهم غير في راسين كاري دو ا فوا راسين كاري دو بي هي اللي راسين كاري دو ا فوا بي كندخلوهم الا كانوا دو نومبر بوزيتيف. ولكن راسين كاري دو ا بلس راسين كاري دو بي اتونسيون ما نقدروش، ما عندناش حق بتاتا نديروا لها ا بلس بي. هادي سي فو، هادي ما كايناش. فوالا. وحتى موان حتى هي ما عندناش حق ندخلو. دونك اللي كاينه هي ملتيبليي او لا ديفيزيون مي افيك دي نومبر بيان سور بوزيتيف. راه شفناها في لي بروبريتي بريسيدونت. دونك هنايا غادي تبقى عندنا كما هو racine carrée de 6 voilà moins racine carrée de 2 sur ça c'est 3 parce que le carré مع la racine carrée كيحيد. donc 3 moins وهذا c'est 1 وغيكون résultat final يبقى racine carrée de 6 moins racine carrée de 2 sur 3 moins 1 sur 2. Voilà, on a changé. هذيك l'écriture الاولى اللي كان فيها لا راسين كاري اللي هي هذه وغيرناها بهذه. كيفاش؟ استعملنا le conjugué. On a multiplié le numérateur et le dénominateur par le conjugué du dénominateur اللي هو كيكون les mêmes nombres sauf que l'opération كتكون contraire. alors نشوفوا هذا l'exemple الثاني غادي نفهموا به حتى هو اكثر. دونك الهدف ديالنا هو نحيدوا هاد لي راسين كاري من لو دينوميناتور. دونك comment se débarrasser des racines carrées du dénominateur. Donc on va multiplier bien sûr le numérateur et le dénominateur par le conjugué de ça. Le conjugué c'est conjugué de racine carrée de 3 moins racine carrée de 2 et à votre avis شنو غادي يكون le conjugué ديال هذا؟ قلنا كنحافظوا على لي ميم نومبر sauf que l'opération كتبدل. donc غادي يكون racine carrée de 3 plus racine carrée de 2. donc هاد لو نومبر هذا هو اللي غنضربوا فيه لي دو numérateur et dénominateur. donc ça va donner 7 facteur 2
et racine de 3, racine carrée de 3 moins racine carrée de 2, facteur 2. Donc, شنو هو اللي غنديرو دابا هو racine carrée de 3 plus racine carrée de 2 وهنا كذلك racine carrée de 3 plus racine carrée de 2. Donc, ضربنا فيهم le même nombre الفوق والتحت. شكون هو هذا لو nombre؟ هو لو كونجيغي ديال هذا. إيغال نديرو الحساب ديالنا هنا. غاس 7 نقدروا نخليو هادي بحال هكا ولا 7 racine carrée de 3 plus 7 racine carrée de 2 ولكن حتى بحال هكا ماشي مشكل. racine carrée de 3 plus racine carrée de 2 هنا غادي نحسبوها بليدونتيتي remarquable a moins b facteur de a plus b égale à a au carré moins b au carré. Donc racine carrée de 3 au carré moins racine carrée de 2 au carré égale toujours même nombre 7 racine carrée de 3 plus racine carrée de 2. إلا بغيتو ديرو لا ديستريبيوتيفيتي يعني تضربوا هذا في هذا وهذا في هذا ماشي مشكل ولكن في هذه الحالة غير نخليوه هكا ماشي ما كيشكلش لينا مشكل. دابا هنا اللي خصنا نحسبو هاد لو كاري مع لا راسين كاري كيحيد كيبقى لينا 3 لأن هاد لي نومبر اللي كنخدمو بهم يسون بوزيتيف دونك كيبقى لينا هنا 3 وهاد لو كاري عاوتاني مع لا راسين كاري كيحيد يبقى لنا 2 دونك موان 2 وغيكون ريزولتا 7 racine carrée de 3 plus racine carrée de 2 sur 3 moins 2 1 c'est-à-dire نقدروا نحيدوا هاد ال 1 carrément ويبقى لينا comme résultat final 7 racine carrée de 3 plus 7 racine carrée de 2. دابا ضربت هادو غير بغيت مي واخا نخليوها غير هادي بحال هكا ماشي مشكل. Attention, je répète à chaque fois racine carrée de 3 plus racine carrée de 2 c'est pas racine carrée de 3 plus 2. ما يمكنش لينا ندخلوهم بجوج في une seule racine. ما كايناش هاد لا بروبريتي. دونك امتى كندخلوهم الا كان مولتيبليي ولا لا كان لا ديفيزيون ويكونوا لي نومبر اللي كنخدموا بهم دي نومبر بوزيتيف. Alors في هاد لا بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا quelques exercices في لي راسين كاري باش نعرفوا كيفاش نديروا لا سامبليفيكاسيون كيفاش نتخلصوا من لا راسين كاري في المقام. دونك بزاف ديال لي زوبيراسيون يمكن لينا نديروهم اون يوتيليزون لي بروبريتي اللي شفنا لي بروبريتي ديال كيفاش نكتبوا لي راسين كاري وشنا هي لا راسين كاري وكيفاش نتخلصوا من لا راسين كاري من لو دينوميناتور. هادشي كله اللي شفناه في السابق غادي نحاولوا نديروه في quelques exercices باش توليو تعرفوا تطبقوه في التمارين ديالكم. Donc commençons par cet exemple. On a racine carrée de 8 plus 5 racine carrée de 2. بغينا نحاولوا نكتبوها بطريقه مبسطه. On veut simplifier cette écriture. Donc غادي نمشيو بهاد ليدي هادي وان هذا c'est racine carrée de 2. عندنا هاد 2 c'est le il est écrit sous un nombre le plus petit possible زعما 2 راه صغير. هاد 8 لا هاد لو 8 لا دونك نقدروا لان بلوس ما عندناش حق ندخلوا ولا ما كاينه حتى شي بروبريتي كتقول لنا كيفاش نديروا لهاد لي راسين sauf que هاد ل 8 هذا نقدروا نكتبوه sous forme de 2 fois un nombre parce que 8 c'est un multiple de 2 donc نقدروا نكتبوه 4 fois 2. donc نديروا هاد لا ميثود نشوفوا نمشيو بهاد لا بيست. Donc, on va remplacer هذا racine carrée de 8, c'est 4 fois 2, plus 5 racine carrée de 2. Voilà. D'abord, هنا multiplication. في la multiplication, عندنا la propriété كتقول racine carrée de A fois B, إلا كان A et B des nombres positifs, égale racine carrée de A fois racine carrée de B. Donc, نطبقوا هاد la propriété في هذه ونكتبوها. Donc, c'est racine carrée de 4 fois racine carrée de 2 plus 5 racine carrée de 2. Voilà. Had racine carrée de 4, كنعرفوه. C'est un nombre connu parce que 4 c'est le carré d'un nombre. Le nombre 4 c'est le carré de 2. Donc, هذا راه هو 2 tout simplement. Racine carrée de 4 راه معروف هو 2. معروف علاش؟ حيت 4 هي 2 au carré.
Donc, racine carrée de 4 égale à 2. واللي بغى يفهم أكثر نقدروا نكتبوا 4 هي 2 au carré. Racine carrée de 2 au carré. حيت هاد 4 هي 2 au carré. ودونك 2 مع الراسين كتحيد وكيبقى لينا 2. وزيدوا حنا عارفين 2 au carré égale à 4. Donc, racine carrée de 4 égale à 2. دي معروفة. Donc, on remplace هذا par 2 égale 2 racine carrée de 2 plus 5 racine carrée de 2. وغتولي عندنا جوج من la racine carrée de 2 plus 5 من la racine carrée de 2 ça fait 7 من la racine carrée de 2. باش نتفهموها أكثر نقدروا نديرو factorisation avec racine carrée de 2. Donc ça donne 2 plus 5 facteur de racine carrée de 2. وغتعطينا في النهاية 7 racine carrée de 2. Voilà le résultat final de cette opération. C'est-à-dire شنو هي لا simplification اللي درنا؟ هي أن ما بقاش عندنا une opération ولا غير عدد واحد وزيدون مكتوب حتى une racine carrée فيها un nombre qui est assez petit. Voilà. Alors même méthode اللي درنا في l'exemple précédent غادي نطبقوها في هذا باش نعاودو نفهمو مزيان. بحال هاد ليدي هادي كتستعمل بزاف في التمارين فين ما يقول لكم simplifier des écritures فيهم بلوس موان وهذا مزيان تستحضروا هاد ليدي هادي راه كتعاون بزاف لا سامبليفيكاسيون. الا كان طبيعه الحال فهذاك كيمكن لينا نطبقوها في هذيك التمرين اللي كنخدموا فيه. دونك هنا كيبان لينا كاين راسين كاري دو 3 راسين كاري دو 27 كاينه موان ما عندناش حق ندخلو ما والو. كاين حتى شي بروبريتي كتقول لنا راه نديرو راسين وحده ليهم بجوج ما كايناش. كاينه في ملتيبلي وديفيزي. دونك اللي كيبان هنا ممكن نديروه هو 27 نديروه 3 fois un nombre. نديرو نستعملو بهاد 3 هذا. دونك غادي نديرو 3 fois 9. دونك غادي نمشيو نكتبو 4 racine carrée de 3 moins racine carrée de 9 fois 3 égale rapidement 4 racine carrée de 3 moins racine carrée de 9 fois racine carrée de 3 égale 4 racine carrée de 3 moins racine carrée de 9 كنعرفوها 3 هي 3 fois racine carrée de 3 وغيولي عندنا 4 racine carrée de 3 moins 3 racine carrée de 3 تبقى لينا واحد من la racine carrée de 3 4 moins 3 racine carrée de 3 égale 1 racine carrée de 3 c'est ça. Voilà. هي دابا ولات simplifiée. Alors maintenant l'exemple là il est différent des exemples précédents. On a une grande racine carrée بحال هكا racine carrée ولكن داخل فيها une autre racine carrée. Donc racine carrée de 4 plus racine carrée de 25. Alors شناهي l'idée اللي غنتبعوها باش يمكن لينا نبسطوا هاد ليكريتور هادي؟ l'idée اللي كتبان هو ديما نشوفوا مزيان شنو عندنا. اولا عندنا لا سوم. دونك لا سوم ما تعطيناش حق اننا ندخلو شي واحد مثلا في لا غاسين وهذا ما فيش لا غاسين واخا تكون فيه لا غاسين مع لا سوم ما يمكنش لينا ندخلوهم. دونك اللي كيبان هو نشوفوا كل واحد بوحدو. عندنا هنا 4 سي ان نومبر وعندنا هنا راسين كاري دو 25 و racine carrée de 25 c'est connu parce qu'on sait que 5 au carré égale à 25. Donc racine carrée de 25 égale à 5. معروفة هذه. فين ما نلقاو un nombre qui est un carré d'un nombre, donc la racine carrée ديالو كنكتبوها sous forme du nombre entier naturel ou là كان un nombre décimal نكتبوه ماشي مشكل. Donc dans ce cas racine carrée de 25 c'est un nombre entier naturel نعوضوه به. دونك نحافظوا على racine carrée الكبيرة ونخليو 4 بلس وهذه كاملة هي هذه 5 tout simplement égal. نحسبوا دابا هادشي اللي عندنا racine carrée de 9 و racine carrée de 9 حتى هو هاد العدد هذا معروف. la racine carrée de 9 معروف هو 3. علاش؟ باسكو 3 au carré كيعطينا 9. Donc 3 au carré égale à 9. Cela veut dire que racine carrée de 9 égale à 3.
Alors نشوفوا دابا هاد ليكزامبل. عندنا برودوي دو دو راسين كاري، وكل راسين كاري عندنا فيها هنا اون سوم. هنا كاينه اون ديفيرونس وهنا كاينه اون سوم. دونك كيفاش ممكن نديرو باش نبسطو هاد الكتابه كامله. دونك الهدف ديالنا هو لا سامبليفيكاسيون دو سيت écriture. دونك اشنا هي ليدي اللي ممكن نمشيو بها؟ كيبان عندنا برودوي بعدا موان ما غتنفعنا بوالو، حيت هنا عندنا راسين كاري. كون كان عندنا ان نومبر بحال دابا 3 موان 2 غنحسبوه، ولكن 3 موان 2 راسين كاري دو 2 هادي امبوسيبل نحسبوها، وهادي كذلك حتى هي ميمكنش لينا نحسبوها. ولكن اللي كيبان عندنا هنا ملتيبليي وعندنا لي راسين كاري. دونك لا بروبريتي اللي كنا شفنا راسين كاري دو ا فوا راسين كاري دو بي égal racine carrée de A fois B, à condition يكونوا A ou B يكونوا des nombres positifs. Voilà. Ou déjà هنا عندنا 3 plus 2 racine carrée de 2 c'est un nombre positif. Voilà. وحتى هذا حيت كاين في لا racine carrée راه حتى هو un nombre positif. Donc غادي نديروا هاد لا propriété هادي. غادي نديرو une seule racine. Voilà. وغنديرو produit ديالهم 3 moins 2 racine carrée de 2 facteur de 3 plus 2 racine carrée de 2. بحال هكا غادي تخرج. دابا غادي نشوفو هادشي اللي عندنا هنا سي ان برودوي اللي نقدروا نحسبوه، وكتبان لينا sous forme de A moins B facteur de A plus B. 3 2 racines de 2 2 racines de carré de 2. Donc هنا moins هنا plus, ça veut dire que عندنا l'identité remarquable A moins B facteur de A plus B اللي كتعطينا في الجواب A au carré moins B au carré. Donc غادي نطبقوها في هاد العملية هادي. Égal racine carrée de 3 au carré moins هذا كامل كله غيكون au carré moins 2 racine carrée de 2 le tout au carré. Voilà بحال هكا غادي تكون. Égal نحسبو هذا ونحسبو هذا حيت هنا ما عندنا موان. دونك الطريقة اللي يمكن نمشيو بها هي أننا نحسبو كل واحد بوحدو ونخليو لا racine carrée. 3 au carré ça fait 9 moins 2 au carré ça fait 4 fois racine carrée de 2 au carré. racine carrée de 2 توا au carré حيت عارفين إلا كان عندنا ليكسبوزون entre parenthèses كنعطيو هاد لا بيسونس لهذا وكنعطيوها لهذا. هادي من القواعد ديال لي بيسونس. دونك égal racine carrée de 9 moins 4 fois 2 مع la racine carrée غتمشي 4 fois 2 c'est-à-dire moins 8. نقدروا نكتبوا في الاول 4 fois 2 باش نبينوا باننا راه حيدنا غير لا racine مع هذا، وغادي نكتبوا racine carrée de 9 moins 4 fois 2 اللي هي 8 وغادي تعطينا racine carrée de 1. وكنعرفوا بلي la racine carrée de 1 c'est toujours égal à 1. Voilà, résultat final de cette opération. Alors, on veut calculer cette somme. Alors, regardez le dénominateur des deux nombres. Il y a une racine carrée. Et donc, on ne peut pas faire la somme si on a les racines carrées les dénominateurs. Il faut se débarrasser de ces racines carrées. دونك غنمشيو لهداك ليكزامبل اللي كنا شفنا عاوتاني من قبل. ملي كتكون عندنا غير ان سول نومبر ويكون فيه لا راسين كاري كنضربو فيه باش نتخلصوا من هاد لا راسين كاري. كنضربو لتحت والفوق في هذا باش تحيد لينا. حتى هاد لو نومبر حتى هو غادي نضربو الفوق والتحت غادي نضربو في لا راسين كاري دو 3. غنمشيو بهاد الفكره هادي ونشوفوا شنو غادي تعطينا. دونك ça va donner racine carrée de 3 sur racine carrée de 5. غنضربوهم بجوج في racine carrée de 5 plus racine carrée de 5 sur racine carrée de 3. هاد الحالة غادي نضربوهم في هاد لا racine carrée de 3 اللي كاين لتحت. علاش كنضربو
هنا في لا راسين كاري دو 5 حيت هذا مع هذا غادي يعطينا راسين كاري دو 5 او كاري، وداك لو كاري كيحيد لا راسين كاري، وعاوتاني هذا مع هذا يعطينا راسين كاري دو 3 او كاري، ولو كاري غيحيد لينا لا راسين كاري ديال دو 3. فوالا هادشي علاش. دونك غادي نكملو بهاد الطريقه. هنا غتعطينا راسين كاري دو 15، لان نقدروا نضربهم ملي كيكون ان برودوي يكونوا لي نومبر بوزيتيف كنضربوهم. دونك racine carrée de 15 sur racine carrée de 5 au carré. Voilà. Plus, عاوتاني racine carrée de 15 sur racine carrée de 3 au carré. نقدر نكتب هنا حتى j'ai pas assez de place. Donc racine carrée de 15 sur 5 حيت غيمشي هاد لو كاري مع la racine carrée sur 5 plus racine carrée de 15 sur 3. D'abord, on a des dénominateurs sous forme de nombres antinaturels, donc on peut transformer les écritures avec des dénominateurs communs. يعني on peut réduire au كيفاش كنقولوا نوحدوا المقامات، réduire au même dénominateur. Donc غنديروا هنا fois 3 fois 3 وهنا fois 5 fois 5 وغادي تخرج لينا simple. Donc 3 racine carrée de 15 sur 15 حيت ضربنا هنا في 3 في 3 بلس هنا غنضربو في 5 غتعطينا 5 racine carrée de 15 sur 15 وغتعطينا في النهاية 3 plus 5 حيت même racine carrée. Racine carrée de 15, racine carrée de 15, 3 racine carrée de 15 plus 5 racine carrée de 15 égale à 8 racine carrée de 15 sur 15. وهذا هو الريزولطا فينال ديال هاد